هذا والله بطران، يريد يبيع صوته بفلوس، ما يدري يبيع صوته اكبر حرام. شنو اخوي وسام؟ قاعد تعب الموبايل وراح الانتخابات، هنروح هناك احنا مقاطعون، نروح نصيح نعم نعم للسيد القائد. طبعا اروح، غير السيد مطية مقاطعون. يلا امشي. الله يساعدك كابتن، شلونك حبيبي؟ هاي بطاقة انتخب عمي، وهاي ورقة فوقاها تو شايفها بس باليوتيوب، الزمها الزم وحتى تعين عينك. صدق كذي، انا ما انتخب عمك، هاي الورقة شايفها بس باليوتيوب، ورغم التسلسل هذا راح انتخبه واجيك. نعم نعم للسيد القائد. الله يساعدكم شباب، هلا مرة حبيبي. فرصتكم ثواني من وقتكم. هاي ورقة وهاي بطاقة، بس انتخب عمي، تعينك وما رعاية كلها يمي. اعطيني ايدك وخذ فلوسك، والسيد يقول مقاطعون، لو تعطيني فلوس الدنيا كلها ما انتخب اي واحد. احنا مقاطعون.